وضعي مو منيح بهالفترة أبدا، مالي كتير وكرهان الحياة. لهالدرجة؟ ايه والله. إذا ضليت هيك أنت اللي بتروح عليك، وما بعرف شو بده يصير معك. شو بده يصير لسه؟ أنا انتهيت، وأنت بتعرف شلون انتهيت بابا عمر. ليش هالحكي؟ حكيت كتير. أنا بحياتي ما رح أحب بنت، هاي الشغلات بتعطلنا. رحت وحبيت وحدة، قلت بالأول تمضايت وقت مع بنت حلوة وظريفة، بس خربت حياتي.